هاي مال هذا المعمل مال محافظة واسط، هذا المحافظ السده باعوله، باعوله هذا المحافظ ساده ويسحب من ايران. هذا المعمل باعوا ايش قد قناني باعوا. خوف من الله حلال العالم، برواح العالم، من ايران الاكسجين، من ايران، من ايران يجيب اكسجين. باع هاي المعمل، باع القناني، باع جابيها فلوس من ايران، جابيها فلوس. اكو بعد جوا الليغات. ها شوفوا باع المعمل، باع باع هذا يشتغل والمحافظ يجيب من ايران. ما عندنا معامل بالعراق. هذا معمل اكسجين محافظة واسط. شوف حتى ياخذ اكسجين منه، نريد نسوي علاقات.